رثاء من بلاد أسناف ومن خولان الطيال واليمن عامة في وفاة رجل البر والإحسان الشيخ علي محسن الشامي. كلمات المستشار هادي حسين هادي ومن كافة أخوال الفقيد، والتعزية مرفوعة لأولاد الفقيد الشيخ خالد وجلال وأمين وإبراهيم علي محسن الشامي وأحفاد الفقيد وكافة آل الشامي، والتعازي خاصة من أنسابهم آل نشوان صالح وأحمد وعبد الكريم بعناية أخوهم محمد عبد الله صالح نشوان وأهالي محواش، فرحمة الله تغشى الفقيد بواسع رحمته، وإنا لله وإنا إليه راجعون. أداء شبل خولان. أبو مهند قال قلبي قاهد على البزي ذي ما تعيبه عيبه، ذي قال حمى يوم سار الوالد وسار ضبر أسناف والرصيبة، واليوم ودع كفها والساعد جعل مقامه جنب ساكن طيبه، جعل مقامه رحل وله بصمه وصيته في البوادي والمدن، ورايته بيضاء كما حسن النوايا والفعال، شامخ عصمح النور عد يا بريرا يا كان على علي محسن وحني يا شمارخ الجبال. قالت بني هدي وعود الدم من القربى يحن، نرفع بخط النايل أولاد البدي من السنخان، يا شامخ عصمح النور عقاد ريرا يا كلم على علي محسن وحني يا شمارخ الجبال. كانه رجل مؤمن وتعرف قيمة الرجال من شهامة أخلاقه ومن سيرة حياته والنظام، ومعدنه معدن بمعيار الذهب ما يوتزن، وشيخ متمكن ومنها ما تخال على الطيار، وكان يعرف إن ما أكفت الحوايج وقت تكون بقدر ما يمكن، ولا عمره كسر خاطر وبال، رحل وله بصمه وصيته